عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aujourd'hui, on va expliquer partie 5. Donc partie 5, غادي نشرحو chaleur latente, غادي نشرحو équilibre thermique, غادي نشرحو principe zéro de dynamique, et aussi on va expliquer calorimétrie اشنو كيوقع فيه. نبداو الآن بchaleur latente. إذا شنو هي لا chaleur latente؟ ونشرحوها بأنها بسيطة. إذا ملي شفنا التعبير الأول ديال لا شالور اللي هي ال سي دي تي، كاين واحد التعبير آخر ديال لا شالور اللي هو كيو إيكال ام ال، وهاد ال هي شالور لاتونت. نشرحوها لا شالور لاتونت اللي هي كتكون جول بار كيلوغرام أو بيان كالوري بار غرام. إذا هادو هما الوحدات اللي متعارف عليه، أو بيان كالوري تاع كيلوغرام سا ديبون. إذا هنا bien sûr la masse, ou هنا bien sûr quantité de chaleur ou bien la chaleur باختصار كمية الحرارة. إذا شنو هي chaleur latente؟ chaleur latente كنهضرو عليها ملي كندوزو من واحد ليطا لواحد ليطا أخرى فيزيك، سا ديبون. إذا مثلا نعتبر إيطا 1، مثلا عندي ليكيد، وهنايا عندي إيطا 2، عندي مثلا تحول لسوليد. اذا من هنا لهنايا كاينه واحد لا شالور لاتونت اللي هي سينون تقدر تكون تحررات او تكون تكتسبات، خصها الفوفوغلي خصنا نزودوها ليه باش ينتقل من ايطا 1 لايطا 2، او بيان هو اللي كيحررها ملي كينتقل من واحد ليطا ليطا اخرى. مثلا لاحظ، نفترض هنا بغينا شالور لاتونت ديال فيزيون ال اف، غنسموها ال اف ديال فيزيون. فيزيون هو الانتقال من الحالة الصلبة سوليد إلى الحالة السائلة ليكيد. إذا في هذه الحالة باش يكون عندي فيزيون من سوليديفيكاسيون ليديفيكاسيون، إذا هنا كيكون عندي فيزيون، وبالتالي ال ديال فيزيون كتكون سيبيريور أ زيرو. إذا في هذه الحالة باش يدوز من سوليد ليكيد خصنا حنا نزودوه بواحد لا شالور. مثلا معروف بالنسبة للماء ال ديالو هي 80 غرام لكل كالوري. باختصار كانت مثلا عندك 2 غرام ديال الماء خصك تعطيها 160 كالوري، كان عندك 3 غرام ديال الماء عطيه 240 كالوري باش يتحول. وباختصار هذا هو لا شالور لاتونت كيكون في لي ترانسفورماسيون فيزيك. إذا كانت ال سوبيريور ا زيرو، إذا حنا خصنا نفورنيو الفوفوغلي كتكون في الفوغلي، يعني حنا اللي كنفورنيوها باش يدوز من ايطا لايطا 2. اذا باش يدوز من سوليد ليكيد حنا خصنا نجيبو واحد البوطه ونشعلو العافيه باش يتحول الجليد الى الماء. اذا الماء الا بغا يدوز من ايطا، نقولو هنا سوليديفيكاسيون ال اس كتكون انفيريور ا زيرو اللي هي سوليديفيكاسيون. اذا باش يدوز من هنا لهنا هو اللي كيحرر ليبير واحد لينيرجي ديال الشالور، وبالتالي هنايا حنا ما زودنا والو. اذا الليكيد بوحدو هو اللي كيحرر هذيك لا شالور تدريجيا باش يدوز من هذه الحاله لهذه الحاله. اذا باختصار هذه هي لا كونتيتي دو شالور وكنهضروا عليها في هذه الحاله هذه. انت خصك تنتبه للمعطيات اشنو معطي في اسفل ديال التمرين. نتمنى انكم فهمتوا هاد العلاقه مزيان ومحتاجاش نكثروا فيها الهضره. اذا نشوفوا الان ايكيليبر تيرميك. شنو هو ليكيليبر تيرميك؟ باختصار عندي انا واحد لوكور ا، مثلا عندي واحد السيستيم عنده واحد لا تومبيراتور مثلا تي، وعندنا واحد السيستيم اخر عنده واحد لا تومبيراتور تي بريم. اذا درناهم مثلا اون كونتاكت، اذا اكيد غادي يكون هذا لا ميثود دو كونديكسيون، غادي يكون واحد الانتقال. اذا واحد كيلقالي نفترض هنا تي بريم اكبر من تي، اذا واحد يلقاني لا شالور وواحد يلبير لا شالور. اذا هنا هذه نقولو ا وهنا نقولو بي. اذا كان تي بريم كبر من تي دونك ا اشنو يلقاني لا شالور، يلقاني كيربح الحراره لا شالور. اي بي اشنو كيطرى ليه؟ il perd la chaleur. وملي كدوز واحد سيغتان دو طون غادي يكون عندي واحد ليكيليبر تيرميك، نقولو مثلا تي سكوند
وبالتالي لي دو كور غادي يكونوا في واحد الحاله مستقره اللي هي تي سون ابري ليكيليبر تيرميك. اذا ما كنقولوش كيكتسب البروده، كنهضروا فقط على الفقدان او اكتساب الحراره. اذا الى مثلا واحد الجسم وصل ناقص 60 دوغري راه ماشي اكتسب البروده، هذا راه كيفقد المزيد من الحراره، وبالتالي وقت ما كيفقد الحراره وقت ما لا طومبيراتور كتنزل، وقت ما كيكتسب الحراره وقت ما لا طومبيراتور كترتفع. وبالتالي هنايا ما كنهضروش على البروده، ما كايناش شي حاجه سميتها طاقه البروده او الطاقه البارده. واضح؟ اذا نتمنى انكم فهمتوا هذا الشيء مزيان، ما كاينش شي مشكل. دابا نشرحوا البرانسيب زيرو اللي هو تافه جدا. اشنو كيقول لي البرانسيب زيرو دو ديناميك؟ كيقول لي الا عندي واحد 3 كور ا بي سي، عندي واحد لا طومبيراتور ا كتساوي لا طومبيراتور بي، ولا طومبيراتور بي كتساوي لا طومبيراتور سي، اذا تي ا كتساوي تي سي. والو ما فيه ما يتقال. بحال الا قلتي واحد جوج تساوي واحد زائد واحد، وواحد زائد واحد كتساوي صفر ونص زائد صفر ونص زائد صفر ونص زائد صفر، كنستنتجو ان جوج كتساوي صفر ونص زائد صفر ونص زائد صفر ونص زائد صفر ونص. اذا كنستنتجو ان لا طومبيراتور ديال ا كتساوي لا طومبيراتور ديال سي، وهذا هو البرانسيب زيرو. داكشي علاش كاع سموه اصلا زيرو، ما محتاج كاع يتقال. واضح؟ اذا الان ننتقلوا للكالوريميتري. السلام عليكم. Bon, aujourd'hui, maintenant, on va expliquer calorimétrie. Calorimétrie هو اللي كنتو شفتو في اولى بكالوريا كتقولوا ليه المسعر. باختصار هو واحد السيستيم ايزولي اللي ما كاينش واحد لي شونج دو ماتيير ou bien لي شونج دو شالور ما بينو لي شونج دو لينيرجي بينو وبين الميليو اكستيريور. غنعتبروا هنا عندي واحد المسعر، عندي هنايا واحد السيبور ايزولون، عندي هنا واحد لوكور سوليد اللي حطو في واحد الليكيد، عندي هنا واحد لاجيتاتور، عندي هنا واحد الثيرمو، وباختصار هذا الاناء اللي فيه هادشي كنسميوه فاز. اذا الخاصيه كتقول لي انه الى اعتبرت ان مي هي لا ماس دو لو مي لا ماس دو لو اي سي او هي الشالور massique de l'eau. إذا في هاد الحالة الخاصية كتقول لي أن مي سي أو ولا سي زيرو كتساوي لي لا ماس ديال مثلا ديال لاجيتاتور، غنكتبو اجيتاتور اجي سي ديال لاجيتاتور بليس لا ماس ديال تيرمومتر تيرمو سي ديال تيرمو بليس لا ماس ديال الفاز سي ديال الفاز اكسيتيرا. اذا باختصار هذه واحد الخاصيه كيتميز بها الكالوريميتري. ومن جهه اخرى ما ننساوش ان ما كاينش واحد لي شونج دو شالور بينو وبين الميليو اكستيريور. اذا في هذه الحاله الخاصيه الثانيه اللي خصنا تفكرها هو ان لا شالور ديال هاد لو كور سوليد كي سوليد بليس لا شالور ديال calorimétrie كله calorimétrie égale 0. دونك اذا هادو لي دو بروبريتي اللي كيتميز بهم الكالوريميتري، وغادي نشوفو مازال ان شاء الله ليكزيرسيس اللي غتستافدو منهم. اذا نتمنوا اعزائي انكم تكونوا فهمتوا مزيان وانه ما كاين حتى شي اشكال في هاد لابارتي سان، وتسناونا باش نشرحوا طرافاي ومن تما نشرحوا لينيرجي. دمتم أوفياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.